محبة الرسول مظنة القبول تثبت بالدليل والفعل والمثول، فلنتبع أقواله ولنمتثل أفعاله، إن النبي ما له في الناس من عديل. يا ناسيا أوامره ومغفلا زواجره، أما تخاف الآخرة يا خفة العقول. يومئذ سنلقى شخص النبي حقا، يقول سحقا سحقا للمحدث الجهول. يا قاطع الصلات وتارك الصلاة، عليه في الحياة يا لك من بخيل. صلاته محبة وفرحة وقربة، أرض تدوم خصبة في الأربع الفصول. عليه صلى الله ما سجدت جباه أو ضجت الأفواه بذكره الجميل.